السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب، معنا حلقة جديدة من قناة حسين وعلي وابو المعلومات وال games. اليوم يا شباب حنلعب Slither.io الطور ال offline او mode ال offline، مو على الاونلاين يعني. فاليوم احاول اني اكسر الرقم القياسي اللي هو اني اصير من ال10 الاوائل، وعندي بس 10 محاولات. اذا خسرت فبعد شو اسوي؟ انا ابد ولا معترف بيها، اولا انا ما اقدر اتعاقب لانه انا سوي نزلت ولا اعرف شيء عن اللعبة. شوي تعلمت الوف وهالدوخة، شوفوا ما افتهم بيها اي شيء. ويعني نحاول نجيب 5000، 6000، فيش نسبة، بس أنا ما ادري منين حشوف النسبة. المهم ها منه موتة. فأول محاولة مثل ما شفتوا طارت من عندنا، ما اقدر اشرح لكم. ف yep، what the fuck، هاي ثاني محاولة هم طارت. واذا فزت فحطوا like. الله اكبر، لا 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 لا، هم رجعوا يخبثون، هم رجعوا. حس يا اخي من عازمك على العشاء انت يا هو مالتك. حلو حلو يا لوتي، يريد ياكلني، يريد ياكلني اللوتي، وانا اكره بلعبة هواية فدوخ. لا لا تقول لي تكفون تكفون، انا تكفون، لا تقول لي حخسر. خطية حبست ولو الدار صغيرة كانت. اوه سديت عليك، ايه سديناها عليك، سديناها عليك. يلا خرب هبل، الا شوي يرد تخسر، سبحان الله. يلا انتحر يا اخي، والله حبقى احس فيك من على الصبح. انتحر، عافية بوليدي، عافية عافية بيك. ايه انت لا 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 لا، بعد مجهودني يضيع. حبسناه للبغال. هلا هذا شوفوا هذا الشريف مو قلدوهم، ترى ما عليكم على الحيوان اللي احكي، خل حياتي يقلدون هذا خطيه، بس حبسته قبل ما موت روحه كافي عاد. فقد الامل خطيه، هذا الزعطوط مره يناكله. لوك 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 لوك، لا تحمي انت، مشكلتك تريد تموت مبين. خلني احبسك يا اخي، بس دور حول نفسك. يا الله يلا عاد موت راح، والله انحصرت. والله معك دار كونية جوا، لازم تحط الحياة على اساس، لازم تحط الحياة. بس ما اني اسوي روحي حصل من 10 اوائل، فهذا شيء مستحيل. الله اكبر، حبسنا اكبر، الله اكبر، حبسنا اكبر، الله استغفر الله، حبسنا اكبر حياية او افاعي او استذريات. الله اكبر، لك لا تخشمرني ليك، هسه اروح ديوار وبراها موت. لك لك لا لا يا حبيبي، طيب يا شباب هذا كان gameplay بسيط، اتمنى انه تحطون على الضغط على زر like، لانه فزت بالتحدي مثل ما شفتون، جبت 6000 نقطة، هو كان حد اني اجيب 3000 لان بعدين زعطت في اللعبة. خلينا نجرب على طور الاونلاين، انت الزبالة بطور الاونلاين هاي قاعد تزحف. يدعس خوي عامر خاطر اشنو صار بيدي مو فلسي يا اخي، سوى gameplay واحد موتوني عاد. عافية عليك، عافية عليك. طيب يا شباب هذه وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى تضغط على زر like والاشتراك في القناة، وكان معكم علي قناة حسين وعلي ابو المعلومات.